اليوم العالمي للطيور المهاجرة، منظمة الشبايش للسياحة البيئية. قررنا نراويكم جزء من مستوطنة التفريخ اللي هي بالأهوار الوسطى، البريك كولوني، اللي هي تحتوي على عدد كبير جدا من طائر خطاف المستنقعات اللي معشش بالأهوار الوسطى برقة البغدادية. كل الأعشاش تحتوي على بيوض. هذه البيوت تقريبا صار لها ما يقارب من 10 إلى 15 يوم. احنا جاي نراقب تقريبا كل المستعمرات اللي موجوده بالاهوار، حتى نلاحظ فتره تفتيش البيوض وموسم التكاثر هاي الطيور. كل هذه الملاحظات مسجله. اليوم العالمي للطيور المهاجره. شكرا لكم.